Donc نكملو l'exercice ديالنا اللي هو غادي نبقاو في نفس ال concept ديال البنك، ولكن هاد المرة غادي نشوفو واحد ال compte ديال les inputs. يعني ناخدو واحد ال case scénario، يعني par exemple نفترضوا ان هاد ال compte عندنا هنايا في كل مرة كيبقى هنايا، حنا اللي دخلنا هنايا هاد les données automatiquement manuel، يعني من الكود. ولكن نفترضوا حنا عندنا مثلا البنكه ديال زاك باي par exemple، يعني البنك زاك باي، وبقى كيجي عندنا ال client، راه ماشي حنا غنبقاو ناخدو les données ديالو وندخلوهم manuel، نبقاو نقولوا ليه شنو سميتك ونجيو في الكود ونكتبوا ليه شنو سميتك. donc لا، donc خاصنا نديرو واحد l'interface اللي ال client هو اللي غيكتب لينا فيها les données وغادي تونغيستراو لينا automatiquement في ال base de données ولا في l'application. donc كنديرو هاد الطريقه، donc كنديروها بواحد الطريقة اللي كتسمى les inputs، اللي هما اللي غادي نشوفو دابا. donc les inputs باش تفهموهم مزيان، راني déjà درت واحد الفيديو، يعني قبل ما نبدا ال formation ديال Python، درت شنو هو الكمبيوتر وشنو هو ال système، يعني ال computer system، وكيفاش كنديفلوبيهم وشنو هو الفرق ما بين ال input وال output. donc ال input هي واحد الحاجة اللي غناخدوها من l'extérieur ديال l'ordinateur، يعني ما كايناش في l'ordinateur، donc غناخدوها من عند l'utilisateur. donc هاد l'input، donc au lieu مثلا دابا غادي نبدا ب le nom، donc غنمسح هادشي، نكومونتي هاد la ligne باش ما تبقاش تافيشي ليا، ونجي هاد le nom هذا. donc هاد le nom هذا هنايا انا كتبتو manuellement، mais دابا بغيت ناخدو من عند l'utilisateur هو اللي كتبو ليا، كنديرو input. donc tout simplement كندير input. donc فاش غادي نلونسي هاد ال code، donc انا كيتسنى مني انا نكتب اي حاجة زكريا مثلا وغادي ياخذها. mais هنايا كيف ما لاحظتوا، انا فاش كتبت، فاش هنايا l'input ما تافيشا ليا حتى شي message، donc l'utilisateur ما غيعرف والو، donc ما غيعرف ما يدير، donc ما غيعرف ما يدير. donc انا خاصني نافيشي واحد ال message. donc هنا باش نافيشي ليه واحد ال message، نقول ليه شنو سميتك comme question، ونتسنى ندير ليه deux points، زعما كتب ليا شنو سميتك. donc هنا هو فاش غادي يشوف هاد ال message ديال شنو سميتك، غيعرف انها راه كنتسناو منه يكتب سميتو. donc غنلونسي هاد ال code. donc هنا ها هو كيطابي ليا شنو سميتك، وكيعرف l'utilisateur هكذا راه خاصو يكتب سميتو، donc زكريا. donc automatiquement ال système كياخد زكريا. mais دابا حنا خديناه من عنده، ما كيبقى لينا شنو غادي نديرو بها؟ donc نفترضوا اننا بغينا نافيشيوها ليه، donc نقولوا ليه afficher nom، print nom. donc هنايا خدينا من عنده سميتو، غادي نعاودو نافيشيو ليه، غنقولوا ليه voilà اشنو سميتك. نعاود لونسي ال code، donc نقول نكتب ايه، donc ها هي ايه. نعاود لونسي ال code، نكتب مثلا عمر، ها هو افيشي ليا عمر. Donc هنايا نديرو نفس الحاجة pour l'adresse. donc نجيو نكريو، donc وقفوا الفيديو وحاولوا ديروها نتوما بعدا اول حاجه، عاد باش نرجعو نكملو ال solution مع بعضياتنا. donc adresse كتساوي بنفس الطريقة input، غير هنايا كنبدعو شوية في شنو ال message اللي غادي نافيشيو ليه. donc نقدروا نقولوا ليه، هنا قلنا ليه شنو سميتك، هنا l'adresse نقولوا ليه مثلا فين كتسكن، فين كتسكن، voilà. نديرو un autre variable اللي هو مثلا ال amount، donc يعني شحال بغا يحط في ال compte. ال amount كيساوي، نديرو ليه input ونقولو ليه مثلا شحال باغي تحط الفلوس، شحال الفلوس en général، شحال الفلوس باق. donc هنا غادي ناخدو من عنده le nom، l'adresse وال amount، شحال باغي يحط ديال الفلوس. donc نرجع نحيد هاد la ligne. donc هاد la ligne هنا، السلام، le nom، كتسكن في l'adresse فلان فلانيه، عندك في ال compte amount فلان فلاني. donc نمسح هادشي باش يبان لينا ال résultat مزيان. نلونسي هاد ال code. donc هنا اول سؤال كيقول لي شنو سميتك، نقول ليه زكريا. فين كتسكن؟ كنسكن في كازا Maroc. شحال الفلوس؟ نقول ليه مثلا باغي نحط واحد 1400 درهم. donc هنا كيقول لي السلام زكريا، كتسكن في كازا Maroc، عندك في ال compte 1400 درهم. donc هنايا زعما راه ال compte تكريا مزيان. donc هنايا نديرو واحد ال remarque هنا، هاد ال amount هادي اللي هنايا، نفترضوا انني غادي نجي غادي نعاود un autre utilisateur يكتب ليا مثلا سميتو، مثلا واحد الدريه ايه، غادي تكتب ليا مثلا كتسكن هي مثلا في الرباط مثلا، شحال باغا تحط الفلوس؟ مثلا هنا جات بغات تكتب مثلا 500 درهم. وغلطات ودارت واحد. Donc انا شنو غادي يطرى ليا؟ غيطرى ليا السلام ايا كتكون في الرباط، عندك في ال compte 500 DP. Donc شنو هي DP؟ هذا غير غلط ديال l'utilisateur اللي كتب، ولكن خدا ليا en considération. علاش خدا ليا en considération؟ Parce que هاد ال input هادي اللي كتبناها هنايا كتبها sous forme string، يعني هاد ال input الاولانيه. Donc par défaut هاد ال input الاولانية راه de forme string، وهاد ال input الثانية حتى هي par défaut string، وهاد الثالثة حتى هي par défaut string. ولكن حنا كيف ما كنعرفوا ال float، donc خاصها تكون de type float، حقاش الفلوس هو واحد الحاجه، واحد الرقم عشري، يعني يقدر يكون فيه الفاصله. Donc اننا باش نديرو هاد ال float كنجيو tout simplement كنكتبو float وكنديروه بين اقواس ديك ال input. Donc كنشدو ديك ال input كاملة اللي درناها كنديروها بين اقواس في واحد ال fonction ديال float. Donc هكا كنقول ان ديك ال input اللي غادي يعطيني دابا راها خاصها تكون de type float. Donc هكا غادي نتفادى هذا المشكل، يعني حتى l'utilisateur الا غلط وكتب شي حاجة ماشي هي هذيك ما غاديش تخدم. Donc انا نعاود lancer ال code. زكريا، فين كنسكن؟ مثلا في كازا. Donc نفترضوا دابا حتى لا غلط كتبت مثلا 1300 وزدت حداها واحد ال lettre، غيطلع ليا واحد ال erreur، غيقول لي voilà ان راه الفلوس راه خاصهم يكونوا de type float، يعني راه ما خاصكش تدخل ليا واحد ال caractère. مزيان. Donc هنايا نفترضوا اننا بغينا ناخذ حتى l'âge ديالو. Donc l'âge ديالو حتى هي غادي تكون هاد الساعة l'âge، دابا l'âge غادي تكون de type int. علاش de type int؟ حقاش l'âge ما يمكنش نقولوا مثلا في عمري 16.4 ولا 16.8، فهمتي؟ Donc int خاصها تكون هي 1، 2، 10، 20، 21، 22، شحال في عمرك. Donc خاصها تكون de type int. Donc la même manière كيف ما درنا ال amount، غنديرو int، غنحلو les parenthèses وغنديرو ديك ال input ديالنا وسط من هذا ال input. Donc شحال في عمرك tout simplement. Bon، donc هنايا دابا هذا de type input de type int. Donc هنا كن forcer يو على ان هاد l'âge غادي تكون de type int. Donc نزيدوها هنايا السلام سميتو le nom. Donc هنا غادي نقولو في عمرك، voilà، virgule، نزيدو l'âge، ال variable اللي زدنا جديد l'âge. Donc هنايا نعاودو نديرو واحد ال review، نشوفو هاد الكود هذا اللي كتبنا هنايا شنو كيقصد. Donc créer نا 4 variables، واحد سميتو le nom، واحد l'adresse، واحد l'amount، واحد l'âge، كاملين des inputs، يعني l'utilisateur اللي غيعطيهم لينا. الاول قلنا ليه شنو سميتك، الثاني فين كتسكن، الثالث de type float، يعني كن forcer يو عليه، كنقولوا ليه ان هنا خاصك تدخل لنا واحد العدد عشري، واخر واحد هو l'âge، يعني كنقولوا ليه شحال في عمرك، يعني خاصو يدخل ليا واحد le nombre int. Donc انا كنقولوا ليه السلام، هذا message، كن afficher يو واحد ال message السلام. هنايا كناخدو هاد le nom، غياخدو ليا من هنايا في عمرك، غياخد ليا l'âge من هنايا، كتسكن في l'adresse غياخدها من هنا، عندك في ال compte amount غياخدو من هنايا، ومؤخرا غيزيد الدرهم. Donc نديرو un dernier test. Donc هنايا شنو سميتك؟ مثلا نقولو عمر، كيسكن في برشيد، شحال الفلوس باغا نحط؟ مثلا باغا نحط 4300 فاصلة 30 مثلا. شحال في عمري؟ في عمري مثلا 22 عام. Donc السلام عمر، في عمرك 22، كتسكن في برشيد، عندك في ال compte 4300.3 درهم. Donc اما هكا شدينا ديك l'application الاولانية وبقينا غاديين كنطوروا فيها بشوية بشويه. يعني في الاول شفنا ال concept ديال اننا كندخلو داكشي manuel، mais دابا بال input كتلقى ان عندك واحد l'interaction مع ال client، لان كيف ما كنقولوا ان هادشي اللي كت affiche هنايا، فمستقبلا فاش غادي نجيو لل formation ديال PyQt5، PyQt5 هو واحد ال bibliothèque اللي كتخلينا اننا نصايبوا واحد l'application design زوينه، يكونوا فيها les images، يكونوا فيها les boutons. Donc هادشي راه هو la base ديالها. Donc ان شاء الله غنصايب واحد l'application ديال البنكه، كيجي كيدخل كيلقى طاكشيت، مثلا كي cliquer لينا على ال bouton ديال l'inscription، كيعمر لنا les données ديالو، كيدير registre وكيتسجل عندنا في البنكه. Donc هذه هي la base. Donc.